السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والاهل ديالكم حتى هم يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نشكركم على التفاعل ديالكم في الفيديوهات السابقة. هادشي تيزيدني غير حماس وتحفيز باش نقدم لكم محتوى اللي يروق بالمستوى ديالكم ونساعدكم ولو بقليل باش تحققوا الاحلام ديالكم وتهاجروا الى كندا عن طريق الدراسة او عن طريق الهجرة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد اللي تهتم بالناس اللي ديال التعليم. دونك هذا الفيديو هذا تبعوه حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه الصحيحه وتدفعوا في اقرب وقت، لان فريمون كيبيك محتاجه بزاف تاع الناس وتيطالبوا باش يجيبوا من الجاليه عن خارج كندا باش يجيو يقريو هنايا في كندا. دونك كيما تبان لكم هنا في l'article Québec, le ministère de l'éducation et de l'enseignement supérieur met à jour site web initiative visant à attirer des travailleurs dans le domaine de l'enseignement, en invitant notamment les étrangers et les autres Canadiens à venir au Québec pour enseigner. يعني المينيستير تيقلبوا على بزاف الناس باش يجيو يقراو هنايا في كندا. الناس ما عندهمش اليد عامله اللي باش تقري الدراري الصغار، سواء في لي زيكول بريمير، سواء في لونسينيمون كوليجيال، سواء في لونسينيمون سوبيريور. دونك محتاجين اليد عامله كثيره، سيرتو هنايا تيمشيو الناس بزاف تيخرجوا لا روتريت. يعني الهرم ديال كندا يعني تلقى الناس اللي كبار في السن كبر من لي جون. دونك تلقى بان ما عندهمش يد عامله في لونسينيومون، وعندهم واحد لابينيغي كبيره بزاف، والناس يخرجوا بزاف. هنا عندهم هذاك السيستيم ديال لا ديبرسيون، دونك يخرجوا بزاف الناس في لا ديبرسيون على شي حاجه بسيطه. يعني ماشي بحال المغرب الناس تصبر وتتبقى في الخدمه ديالها حتى لا غوتريت. هنايا تيبدلوا بزاف الناس خدامين. دونك وبحثت لكم بالنسبه لي صالير في لونسينيمون بريمير تيتراوح بين 60,000 دولار، يعني تقريبا واحد 55 مليون في العام. دونك حتى ل 60 مليون في العام بالنسبه لونسينيمون بريمير. دونك ان تري بون صالير كوميم بالنسبه لونسينيمون. دونك هاد البروغرام هذا راه تقدروا تدفعوا ليه في اقرب وقت الى بغيتو. دونك مازال لي زوتوريزاسيون تعطيوهم الناس الاجانب. كما تلاحظوا غنمشيو للسيت اوفيسيال ديال كيبيك دونك .ca. دونك غنخلي لكم الرابط ان شاء الله في صندوق الوصف. هاد لاباج هادي il est à jour. دونك باغي الناس يميغريو، يعني لي زونسينيون à la formation générale, des jeunes à la formation professionnelle et à l'éducation aux adultes، يعني في الجامعه، يعني بالنسبه لثلاث المراحل. بالنسبه للإيميغراسيون et enseigner au Québec. دونك immigrer et enseigner au Québec تنشوفوا هنا اون بتيت انتروداكسيون تيهضروا بان سي كوا ليدوكاسيون. هذا من بعد غادي يقولوا واحد المعلومه اللي مهمه، اللي يقدر مثلا الناس اللي مديرين حجاب ولا هذا في الدول ديالنا صعيب باش تقري بالحجاب ديالك ولا افيك ان سين ريليجيو. دونك كما تيبان لكم هنايا certaines personnes notamment les nouveaux enseignants ne peuvent pas porter un signe religieux dans l'exercice de leur fonction. يعني c'est un système laïque. دونك ما تيبغوش الدراري الصغار يترباو على حساب يشوفوا هذوك الرموز الدينيه. مثلا اللي مسيحي يدير لاكخوا تاعو ويهضر لهم على المسيحيه ولا شي حاجه تيبغيو، ولا مثلا لي جويف ولا مثلا المسلمين ولا الناس تاع البوذا ولا هذا اي ديانه ما تيبغيوش هذاك الشيء يدخلوا في التعليم ديالهم. دونك تيبغيو يبقاو لايك، يعني نوتر محايدين. ما حتى واحد ما خصو يبين لو سين ريليجيو تاعو في لونسينيمون، لان الدراري الصغار سيرتو الدراري الصغار ملي تيشوفوا داكشي تقدروا يتاثروا. اذا كان مثلا ولدك مسيحي ولا ولا مثلا اتي ولا هذا، يعني ما عنده حتى شي ديانه، دونك ما يمكنش انت تبين لي دي سين ريليجيو تاعك بانك مسلم بانك فوالي ولا هذا. دونك الناس اللي مديرين فوال دونك ديزولي ما صعيب باش تقبلوا في الصراحه، يعني خصكم تحيدوا الفوال ولا هذا. دونك على اين المعلومه بغيت نقولها لكم في الاول باش ما تسولونيش عليها في لي كومونتير ابخي وصافي. دونك بالنسبه الى جيتو نمشيو نشوفوا لي كونديسيون دادميسيون بالنسبه لشاك بيي. عندنا الجيري الشقيقه، عندنا ليجيبت، عندنا المغرب، الماروك، الى تونيزي الشقيقه حتى هما. دونك بالنسبه للمغرب غادي نكليكيو هنايا لا ليست ديال المغرب. غادي نشوفوا لي ديبلوم لي سون ريكونو ولا لي ديبلوم لي تخولوا لك باش تجي تقري في التعليم هنايا. دونك في المغرب سواء عندك لي ديبلوم reconnus par les enseignants et les enseignants provenant du Maroc, diplôme incluant minimum 45 unités disciplinaires. Donc soit une attestation de réussite, examen de capacité en enseignement secondaire, soit attestation de diplôme, une licence, la littérature anglaise ou la française, licence en sciences naturelles, مثلا physique ou la chimie ou la biologie, diplôme de deuxième cycle, une maîtrise
او الماستر كما تنقولوا في البلاد، دونك تاع شي ايكول سوبيريور. مثلا سيرتيفيكا دو سكوند سيكل، exemple anglais français، diplôme de l'école normale supérieure ولا diplôme de deuxième cycle اللي هو un master général. دونك هادو هما لي ديبلوم اللي مقبولين بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا التعليم. بالنسبه لي titulaires équivalent au moins d'un certificat. Un certificat ça veut dire بحال عام في الجامعه اللي هي 30 unités، يعني 30 crédits en pédagogie en incluant les stages pratiques. دونك الناس اللي قدروا اللي عندهم هاد لي زاتيستاسيون تما راه مقبولين بالنسبه للناس اللي يقراو في البريمير. مي على باش تعرفوا بان راه هنايا ميم عندك لا باكالوريا تقدر تقري في بريمير، يعني باكالوريا اللي هي ليسونس تاعنا ليسونس سيونس ناتوريل، تقدر تخول لك باش تقول تقري في البريمير سكوندير او كوليجيال او دي فورماسيون بروفيسيونيل. بالنسبه للجامعه مينيموم غادي يطلبوا لك ميتريز او دكتوراه او ماستر. دونك هذه من ناحيه. دونك هادو هما لي ديبلوم. دونك حاولوا تدخلوا تشوفوا لي ديبلوم اللي نتوما عندكم يعني في الميدان تاعكم باش تعرفوا واش ادميسيبل ولا لا. بالنسبه لالجيري سي لا ميم شوز، تقريبا يكون لا ميم شوز، دونك باسكو عندنا سيستم فرونسي يعني تا هما لا ميم شوز. بالنسبه لي ديمارش، دونك si vous avez une formation en enseignement dans une discipline scolaire ou dans l'enseignement d'un métier que vous êtes autorisé dans votre pays, voici les démarches à suivre. Donc la démarche الاولى اللي خصكم تتبعوا هي vous devez d'abord remplir une demande d'autorisation. هاد la demande d'autorisation d'enseigner au Québec غير en ligne، تدفع غير en ligne. غنوريكم لا ديمارش اكزاكت كيفاش تدفعوا ليها. هاد لا دوموند ميم الناس اللي هنايا يعني الناس اللي في كندا الا ما عندكش مثلا اون ميتريز ولا اون ليسونس في ليدوكاسيون حتى دير هاد لا دوموند d'autorisation. مثلا عندك لا ليسونس هنايا في كندا، قريتي في كندا، عندك لا ليسونس في مثلا في لونجلي ولا في الشيمي ولا في البيولوجي، تقدر تدفع هاد لا دوموند d'autorisation d'enseignement، تعطيك واحد لابروباسيون، واحد لو بيرمي ديال 5 ans en attendant دير دي كور ولا اون ميتريز كاليفيونت باش تقدر تقري هنايا افيك ان بيرمي بيرمانون. على دونك لا ديمارش الاولى، دونك كو سوا راك في البلاد كو سوا راك في كندا راك تدير هاد لي ديمارش هادو. دونك فو دوفي دابور تطلب هاد لا دوموند d'autorisation d'enseignement اللي نوريكم في لا فان ديال لا فيديو. دونك سي لا دوموند ديالك est acceptée, vous recevez un avis d'admissibilité conditionnel. يعني conditionnel, un avis d'admissibilité conditionnel مقبول. L'admissibilité conditionnelle ne vous permet pas d'enseigner, il vous permet de faire l'examen obligatoire de langue. Donc غدوز واحد un test de langue, que ce soit le français ou l'anglais على حسب la langue اللي تختاروا بالنسبه لليكول. Vous avez 2 ans pour faire l'examen de langue. Si vous réussissez l'examen de langue, vous obtiendrez un permis probatoire d'enseigner. Donc, une fois que l'examen de langue, ça fera un permis probatoire d'enseigner. هذاك le permis تقدر باش يخولك تقري في المدارس هنا. Donc le permis probatoire d'enseigner est une autorisation d'enseigner temporaire. Donc كما قلت لكم temporaire de 5 ans. هذه الا ما عندكش مثلا كما قلت لكم واحد لا ليسونس في ليدوكاسيون ولا شي اون ميتريز في ليدوكاسيون تاع لي زونفون ولا هذا، دونك خصك تعطوك هذه اون اتوندون تقرا. مي سينون الا عندك راه تعطوك ديريكتومون ان بيرمي permanent. Donc par la suite, vous pourrez donc enseigner durant cette période-là de 5 ans. Donc 5 ans, c'est déjà en attendant dès le brevet direct. Donc la 5e étape, c'est pour obtenir un brevet d'enseignement permanent. يعني باش تقري d'une façon permanente بلا ما تبقى renouveler, parce que c'est un renouvelable هذيك 5 ans, c'est renouvelable. يعني تقدر تاخذها 5 ans الاولى après tu peux la renouveler. Donc من بعد ملي تقري donc pour obtenir un brevet d'enseignement تقدر لا بغيتي تاخذو permanent. Donc il faut obtenir 15 crédits universitaires, soit 6 unités sur la didactique, 3 unités sur le système scolaire du Québec, ou 3 unités sur l'évaluation des apprentissages, ou 3 unités sur l'intervention auprès des élèves handicapés aux difficultés d'apprentissage. Donc réaliser un stage probatoire de 600 à 900 heures. Donc 15 crédits universitaires plus un stage de 600 à 900 heures, ça fait تولي عندك le brevet d'enseignement permanent. يعني ماشي شي حاجه كثيره، 15 كريدي بحال قلتي 3 cours، يعني 3 كريدي pour chaque cours، يعني 3 cours تاخذهم، تدير ان ستاج في ليكول ديال 600 ولا 900 heures،
ماشي بزاف. دونك ومن بعد تيعطيوك لو بروفي دونسينمون. دونك ديرون هاديك لي 5 ans اللي خديتي مثلا طومبوغيغ راه تقدر دير هادشي entre temps ou pour aller chercher le brevet d'enseignement permanent. Donc, à Dimjia. Donc, pour la formation professionnelle, seules les 3 unités sur le système scolaire du Québec sont exigées, ainsi que la réussite du stage probatoire, qui me dit. Si votre demande d'autorisation est refusée, vous recevez une lettre mentionnant quelles sont les démarches à effectuer pour obtenir un autorisation d'enseigner. Donc, il a qu'un rafd الله يستر ولا هذا. دونك تيقولوا لك شنو les démarches à compléter باش تعاود تفعل la demande تاعك. Si vous n'enseignez pas dans votre pays, الناس اللي ما قراوش في البلد ديالهم. دونك هنايا عندك لي ديمارش شنو لي كونديسيون باش تقدر تقلب على داك لو بروفي دونسينيمون او لوتوريزاسيون دونسينيمون تومبورير. دونك عندك اون فورم الا كنتي مثلا في vous pouvez devenir enseignant au Québec si vous avez un baccalauréat. Un baccalauréat, il y a la licence dans une discipline scolaire comme la mathématique, la chimie et l'anglais. Vous devez vous assurer avec l'université que votre formation est vraiment équivalente à celle donnée au Québec. Donc, dans la majorité des cas, la maîtrise qualifiante est exigée. الناس اللي ما قراوش في بلادهم مثلا عندك ليسونس في l'anglais في la chimie وما عمرك ما قريتي في البلاد، الناس يطلبوا لك هاد لا ميتريز كاليفيونت كيف ما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو. هاد لا ميتريز كاليفيونت est vraiment exigée. تختار l'université de votre choix. كاين بزاف لي زونيفرسيتي في مونريال ولا في كيبيك اون جينيرال في شيربروك ولا تروا ريفيير. تختار l'université تتقيد في هاد لا ميتريز كاليفيونت، تجي تقراها واحد لمدة سنة ونصف تقريبا على ما اعتقد، يعني تقريبا سنة وسنة، لأنك ديجا دويت مع لي سانديكا ديال هاد لونسينيمون بيبليك هنايا. دونك قالوا لي بان سا دوموند اون ميتريز كاليفيونت. دونك هاد تتقراها من بعد تقدر تمشي تدفع لونسينيو البروفي بيرمانون تاعك تاخدو تو سويت. سينون il ما قريتيش la formation avec si vous détenez une formation en lien avec le service de l'éducation préscolaire. Donc déjà خدمتي ou à l'obtention d'un diplôme dans le domaine de la petite enfance يعني donc les crèches ou les garderies. Donc ولا خص يكون عندك un DEC ديال diplôme d'études collégiales en technique d'éducation d'enfance. إلا عندك diplôme collégial اللي هو بروفيسيونيل عندنا حنا مثلا في لوف بي بي تي في المغرب ديال لي اس تي ا، وعندك l'expérience de travail de 3000 heures comme éducateur, ou compléter un baccalauréat en éducation préscolaire en enseignement primaire qui peut s'effectuer en condition le travail et les études dans l'université de votre choix. يعني تكون بديتي un baccalauréat en éducation, c'est une autre option باش تقدر تدخل الميدان ديال l'enseignement. Donc il a عندك مثلا une formation professionnelle, donc c'est la même chose aussi. تكون في mécanique ولا في شي حرفة technicien électronique، donc شي حاجة اللي يعني بروفيسيونيل يعني حرفيه. دونك حتى هي سي بريسك لي ميم كونديسيون 3000 heures d'expérience وتكون كومبليتي ان باكالور اون انسيمون بروفيسيونيل. دونك هادو هما لي كونديسيون خوتي بالنسبه للتعليم. دونك لي ديمارش اسيوف باش تقيدوا في هاد لو فورميلار دو دوموند. دونك تنكليكيو على هاد الرابط هذا فورميلار دو دوموند d'autorisation. دونك تنشوفوا هنا سيرفيس دو دوموند d'autorisation d'enseigner. هاد لا دوموند d'autorisation d'enseigner. دونك بالنسبه للناس اللي خارج كندا يعني dans un pays autre que le Canada، donc تدير faire une nouvelle demande ولا faire une demande de renouvellement. دونك بالنسبه للناس اللي غيديروا une nouvelle demande مثلا تكليكيو على كوشي ديبيوتي، تجيو تبقاو تكوشيو سويفون حتى تجيو لهاد لاباج هادي الاخرى اللي ديروا فيها لو نون دو نيسونس، برينون، لو سيكس، دات دو نيسونس، لو ستاتيو تاعكم سيتويان ريزيدون ولا اوتر بالنسبه للناس اللي على برا اللي ما عندهمش ان بيرمي ترافاي انكور. دونك صافي تدير مثلا لي زادريس كلشي وتدير سويفون باش تصيفط لو فورميلار تاعك، ومن بعد غادي يتراسلوا معاك باش يجاوبوك سوا بالقبول سوا بالرفض. دونك هادو هما لي ديمارش باش تقيدوا اخوتي هنايا بالنسبه لا دوموند دوتوريزاسيون دونسينيمون. دونك سارعوا يعني بالتسجيل، حاولوا تخبروا الناس اللي تعرفوا من العائله تاعكم اللي باغيين يهاجروا لكندا واللي في التعليم، وهاد فرصه لا تعوض لان كاين واحد لابينيغي كبيره هنايا في كيبيك، سيرتو كيبيك ما تلقاوش الناس بزاف اللي يقريو ليهم. دونك حاولوا تكتبوا ودفعوا الطلب تاعكم في اسرع وقت، لان من بعد ما تعرفش توجور سا شونج هاد لي كونديسيون ديميغراسيون، توجور هادشي تيتبدل. يعني واحد الوقت يحتاجوا الناس، واحد الوقيته ما صافي ما تبقاوش يحتاجوا الناس، مي غالبيه الامر يحتاجوا الناس يعني
لا احتاجوا الناس يحتاجون في كندا، الناس اللي ديجا في كندا. مي الناس ملي تيحتاجوا الناس خارج كندا صافي راه كاينه اون بينيغي فريمون، اون تري غروند بينيغي دو مان دوفر يعني بالنسبه للناس التعليم. دونك يقدروا من بعد يوقفوا الناس على ليترونجي ويبقاو يروكروتيو غير الناس اللي في كندا. مي بور لو مومون باغي الناس دونك اللي في خارج كندا. دونك حاولوا تصيفطوا لا دومون تاعكم في اقرب وقت. ها هما اللي عندكم دي كيسيون سور لوتوريزاسيون دونسيني تقدروا تراسلوا معاهم باغ لو كوريال او باغ الهاتف، او ها هو الهاتف اللي ايور دو كيبيك اللي كنتو مثلا في المغرب او الجيري اتصلوا بهم او باغ كوريال. راه تيجاوبوا ماشي بحال البلادات ديالنا. دونك راه تيجاوبوا الناس يعني باغ كوريال، تقدروا تراسلوا معاهم الا عندكم دي كيسيونمون. سينو عندكم دي كيسيون راسلوهم لي انا في اليوتيوب، ولا باغيين تكتبوا لي في الانستغرام انا نقدر نجاوبكم على دي كيسيون يعني بلو بروفوند. فوالا دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو القصيره. حد موفق للجميع، والى فيديو اخر ان شاء الله.